كان يا مكان في قديم الزمان في إحدى البلدان النائية والبعيدة بحر كبير محيط. كما تحكي الحكاية السعيدة تعيش هناك حسناء جميلة ذات بهاء، أمها الشمس الساطعة وأبوها القمر البحي. هذه البنت يقال في ثياب قشيفة يا أطفال، تسبح في قارب ذهبي مجاذيفه فضية، تقوده بنفسها، تعزف مختلف الألحان وتغني الأغاني. انظر شعرك أبيض من الشاي وأنا في عز الشباب. اسمع شرطي يا حباب، أتزوجك إن عدت الشاب. لحظة يا ذات الجمال، مستحيل هذا محال. يمكنك أن تعود شاب.